أهلا بكم من جديد. والآن زميل محمد النبوت ومزيد من التفاصيل في عرض ثلاثي الأبعاد حول أبرز النقاط التي أقرها الرئاسي ومصرف ليبيا المركزي. نعم، إذن شكرا لك ميس. أبرز النقاط التي تضمنتها الإصلاحات الاقتصادية التي أقرها المجلس الرئاسي المقترح ومجلس الدولة ومصرف ليبيا المركزي وجرى التوقيع عليها حديثا تتلخص في 3 نقاط رئيسية. النقطة الأولى في الإصلاحات الاقتصادية تضمنت فرض رسوم على مبيعات النقد الأجنبي لأغراض التجارة على أن يجري تحديد مقدار تلك الرسوم لاحقا. ثاني تلك الإصلاحات تتمثل في رفع سقف الحوالات المالية لأغراض العلاج والدراسة على أن يجري تحويل المبالغ إلى حسابات الجامعات والمستشفيات مباشرة. كما تضمنت الإصلاحات أيضا السماح لكل المواطنين بتحويل مبلغ 10,000 دولار سنويا. الإصلاحات أقرت إضافة مبلغ 500 دولار لكل مواطن ضمن مخصصات أرباب الأسر عن العام الحالي، ليصبح رصيد الفرد حوالي 1000 دولار على أن تعفى من رسم مبيعات النقد الأجنبي التي أقرتها النقطة الأولى. إذن كانت هذه أبرز النقاط التي أقرها المجلس الرئاسي وكذلك مجلس الدولة ومصرف ليبيا المركزي والتي يجري العمل بها خلال الفترة القادمة. إذن مشاهدينا الكرام، نذكركم من جديد بأنكم بإمكانكم تحميل الملفات عبر رمز الQR الذي يخرج على الشاشة في عرض أي ملفات موجودة على القناة أو خلال برامج القناة. وبالعودة إلى ضيوفنا، يعني إذا عدنا إليك سيد أو أستاذ يعني المهدي كشكور، الحقيقة أن هناك سؤال يعني يطرح نفسه. قبل لربما شهر أو شهرين تحديدا خرج مصرف ليبيا المركزي ولوح بسياسة التقشف في المرحلة القادمة، وكانت هناك أخبار أو أرقام حقيقية عن صرف حوالي 72 مليار من قيمة يعني مخزون النقدي لدى ليبيا، النقد الأجنبي لدى ليبيا. يعني كيف لمصرف يقع تحت كل هذه الضغوط بإمكانه مثلا تسييل هذا المبلغ من النقد الأجنبي إلى المصارف لكي يتم هناك موازنة مثلا بينه وبين السوق في الخارج؟ نعم، هو بداية مصرف ليبيا المركزي لا يملك فرض سياسة التقشف، هو منفذ لسياسة التقشف، وسياسة التقشف تفرضها الحكومة. يعني هي من تقلص بعثاتها الدبلوماسية في الخارج، تقلص المرتبات، تقلص المزايا والمهاية. مصرف ليبيا المركزي ينفذ هذه الإصلاحات. عودة على موضوع الإصلاحات، وقلنا أنه هو تمحور حول نقطتين رئيسيات، وهي النقطة الأولى رفع مخصصات أرباب الأسر من 500 إلى 1000 دولار. بداية هذه المخصصات في الأصل هي ليست منحة من الحكومة، هو الأصل أن كل مواطن يحق له أنه يشتري أي قيمة من النقد الأجنبي من المصارف، ولكن بسبب الأزمة تم تقليص المخصصات إلى 500 والآن رفعت إلى 1000. هذا الإجراء لا يحتاج إلى هذه الإصلاحات، هو فقط يحتاج إلى قرار من محافظ مصرف ليبيا المركزي، كما فعل في السابق في 500 وإعادتها 400 إلى 500 ثم إلى 1000، وقرار مصرف مركزي. وبالتالي ما حدث هو أكثر من يعني مسرحية أكثر منها. طيب، يعني أنت قلت نقطتين، النقطة الثانية، الشق الثاني وهو الخطير المتعلق بفرض رسوم على عمليات بيع وشراء. أولا هذه الرسوم يجب أن تصدر بقانون، ولا يمكن أن تصدر بقرار من جهة تنفيذية كالمجلس الرئاسي، والا فنحن نقع في خلط بين السلطات. $500,000 تحتاج الى قانون. لا، هو حتى هيك $1,000 تحتاج الى قانون. قانون المصارف، مش طابق احنا طابق جيب عاد. هو محامي يتكلم في اختصاصه. قانون مصرف ليبيا المركزي اعطى الحق للمحافظ في تحديد سقف البيع. ايضا هو يبيع للمواطن بيع، يعني هو
المصرف يعطي عملة للمواطن ويأخذ ثمنها، وبالتالي هو لا يحدث لا عملية افتقار أو اغتناء في هذه العملية، لكن فرض الرسوم هو يحدث اغتناء وافتقار لدى الطرف المشتري للعملة. هذه الإجراء يحتاج إلى إجراء تشريعي يصدر من جسم التشريعي اللي هو البرلمان إذا اشتغل. هذا الحق. إذا نعود إلى المشكلة، إذا عقد جلسة واحدة، والله إذا دخلنا يعقد ولا ما يعقدش، لكن هذا حيدخلنا في مسألة قانونية. أيضا حتى لو رأينا أن هذا الإجراء هو مختص المجلس الرئاسي، هذا الإجراء أعتقد أنه هو يعني يعتبر فائدة، وبالتالي قانون منع استيفاء فوائد على مبيعات العملات الذي صدر في عهد المؤتمر الوطني يمنع مثل هذا الإجراء، وبالتالي هذا الإجراء هو عرضة للإلغاء من بأبسط دعوة أمام القضاء يتم إلغاء. طيب. وبالتالي نحن الآن ورطنا الدولة في مشاكل أخرى، وبالتالي هذه أصبحت إفسادات وليست إصلاحات. طيب دعنا ننتقل إلى الدكتور فرج دردور. دكتور فرج، يعني السيد محمد تكالة يعني تحدث عن لربما كلام مقارب جدا لما ذكرناه في هذه الحلقة، بأن الجهات التي تهاجم العاصمة يعني قال بأنها من أبرز مثلا ما تحمله من أهداف هو محاربة للفساد القائم في مؤسسات الدولة، وأنه لربما اتخذت بالفعل هذه الإصلاحات كجزء من إصلاح هذا الفساد. هل تعتقد بأنه بالفعل هذه ممكن للضغوط وكذلك التشكيلات العسكرية بأن يعني تدعو يعني جهة يعني أو تجبرها على هذه الإصلاحات، وكذلك من الممكن أن تتم هذه الإصلاحات، أم أنها فعلا هي مجرد مهدئات؟ أولا طبعا بغض النظر على أن المجموعة التي أتت ربما تكون نوايا صادقة بأن الهدف محاربة الفساد، ولكن الغايب حقيقة أن الفساد محاربة الفساد لا يمكن أن يأتي بالعنف. العنف دائما يولد إشكاليات فجائية ويترتب عليه محاذير لا تكون في الحسبان، وبالتالي نحن أمام دمار، أمام خراب، أمام قتل، أمام أشياء. لكن في نفس الوقت هو قد تكون دافع للسلطة المسيطرة بأن تتخذ إجراءات سريعة بين قوسين. هذه الإجراءات تحاول أن في وجهة نظري أن تنقذ نفسها من التلكؤ والبطء التي كانت تعيشه. هل هذه الإجراءات هي صادقة أو أنها فعالة؟ أنا في اعتقادي أي شيء أو أي إجراءات أو أي إصلاحات لم يكن مدروس دراسة جيدة ولم يكن مسيطر على نتائجه، يعني النتائج معلومة مسبقا على الأقل تحقيقها بنسبة كبيرة، أنا أعتقد أنه سوف يكون هذا الإصلاح يعني لا. ثم نقطة مهمة جدا، حتى تحدث الأخوة الزملاء على أن الموضوع مشكلة أمنية. صحيح هو المشكلة أمنية، ولكن نحن لابد أن نعترف بأننا الآن نعيش في حالة استثنائية، أي بمعنى كل الإجراءات المتخذة اليوم في ليبيا هي إجراءات استثنائية، إجراءات بعضها باطلة قانونيا، لأنك مستحيل أنك أنت اليوم تتحدث عن دولة قانون في زمن الفوضى. إذا كان هناك قانون لا يوجد فوضى. إذا نحن في فوضى معنى هذا أن القانون متضارب، وأيضا حتى الأخوة القانونيين حتى يكونوا أكثر. قوانين أصلا في ليبيا يعني لا تلغي بعضها. قوانين كل واحد يصدر قانون وراء قانون، كل شخص يستطيع أن يأخذ مما يريد ويطبق ويدلل عليه ويستطيع أن يقنعك بأنه هو يقنعك بأنه هو قانون إجراء. وبالتالي حتى القانون نفسه، حتى القانون ورجال القانون للأسف الشديد هناك فساد حتى في القانون، وخصوصا فيما يتعلق بالأملاك، خصوصا فيما يتعلق بصياغة كل واحد يستطيع أن يأخذ مما يناسبه ويطبقه لمصلحة الشخصية. استشراء بمعنى آخر للفساد في كل مناحي الدولة، وبالتالي لا نستطيع أن نتحدث عن جانب قانوني في مقابل أن الطرف الآخر أيضا يتحدث بالقانون باسم القانون. وبالتالي إذن الإشكاليات كبيرة، ونحن الآن نشتغل في بيئة عنفية، بيئة غير آمنة، وبالتالي كل الإجراءات لو كان
كل طرف يدعي أنه هو متمسك بالقانون لما حدثت المشكلة. لو التجأنا للطرفين للقضاء وحسم القضاء المشكلة، لكن المشكلة أن نجابه الإجراء القانوني بإجراء غير قانوني. وتعلم يعني المجلس الرئاسي في الأول أصدر بيان وقال هذا الإجراء اللي مطلوب مني هو غير قانوني، أقر بعدم قانونية الإجراء الذي سيتخذه. نعم. واتخذه مخالفا للقانون. نعم. استاذ ميس هو طيب من الطرف الآخر سيقول نفس الكلام. طيب أنا أريد فقط توجيه سؤال. نعم. هي في العالم دائما وفي الدول اللي هي متقدمة والدول اللي هي تطمح لأن تكون لها وجود، هي هناك لجان مكافحة الفساد وهناك طيب يعني لكي تكافح الفساد لابد من وجود شرطة يعني. لكن هي صحيح. نعم. لكن المشكلة عندنا احنا أن هناك لجان موجودة رقابية موجودة في الدولة الليبية، لكن لم يتم تفعيل الإجراءات التي قامت بها. ديوان المحاسبة مثلا، تقارير الرقابة الإدارية لم يتم الالتفات إليها بالرغم من وجودها ولأنها تكلمت على هذه الأشياء، لم يتم الالتفات لها. لماذا؟ لأن استحواذ الميليشيات على العاصمة واستحواذها على الاعتمادات واستحواذها على المال واستحواذها على حتى دخولها لمؤسسة النفط والاستثمار جعل هذه رئاسة الحكومة أو المجلس الرئاسي لا يستطيع أن يتحرك. وبذلك أنا أريد سؤال إرادة سياسية أصلا لا توجد إرادة سياسية. الفشل والعجز. طيب أنا السيد محمد ربيع يعني ربما كشبور الدهر والله أخذها كلها والله أخذها السيد كشبور. لا وين عصام لا عد جيب الحلقة وحط السيد كشبور. طيب يعني هل تعتقد أستاذ محمد ربيع يعني هل تعتقد بأن ليبيا في الفترة القادمة لربما نتيجة اتخاذ مثل هذه الخطوات يعني صعب لربما تطبيقها على أرض الواقع؟ نحن إلى الآن لا نعلم مدى صدق تنفيذ هذه الخطوات أم لا، ولا نستطيع حتى الإجابة بنعم أو لا. سوف نعلم من جدية هذا الطرح. نعم. من جدية هذه الإصلاحات لما الميليشيات تنزع يدها نعم. من طرابلس نعم. وتترك السلاح، لما يكون الأمن مستتب، لما يكون الأمن مستتب مع الشهادة اللي يقطع علينا في الضي كل يوم في طرابلس منغص علينا في حياتنا حياة الناس في طرابلس، هذا راه جزء من المشكلة طبعا بالتأكيد. هل تعتقدي بأن احنا ما عندناش كهرباء في ليبيا؟ هل تعتقد طفل صغير لا يستطيع أن يصدق ولا يستطيع أن يستوعب حتى المصارف هي لا يوجد بها كهرباء على فكرة. بلد الطاقة ما فيهاش بنزين. نعم. كيف؟ مش معقول. إذا هناك طرف هو اللي يحجز في البنزين علينا، وهناك طرف هو الذي يقفل في الإضاءة علينا. نعم. هذا الأطراف لا تريد أن يكون هناك أمن في طرابلس وفي طيب. ليبيا. وهذه الأطراف كلها نتيجة كل ذلك تسعى جاهدة لإيقاف عمل دعني المجلس أكمل الرئاسي. سؤال لكي تجيبني عليه أستاذ محمد ربيع. نعم. يعني هل تعتقد بعد كل هذه الخطوات التي اتخذت الآن وربما هناك ضغط من المجتمع الدولي وهناك لقاء كان مع نائب البنك الدولي مع السيد السراج السيد فايد السراج رئيس المجلس الرئاسي، يعني هل تعتقد بأن ليبيا فيها الفترة القادمة سوف تكون مثلا يعني تقترض من البنك الدولي في القريب نقول بعد اتخاذ مثل هذه الخطوات غير مدروسة؟ هل من الممكن أن تكون ليبيا أنا ما أعرفش أنا أستبعد هذا، لأن قلت لك لو يصير في أمان ماذا هذا يعني هل هناك شيء سيلزمنا في الفترة القادمة للاقتراض من البنك الدولي؟ لا أعتقد. كيف بلد نفط يقترض من البنك الدولي؟ هذه كل كلام يقولوا فيه سوقوا فيه الناس وكلهم كل يسوقوا فيه كل على خاطر لا يريدون المجلس الرئاسي أن يعمل. نعم. لا يريدون أن يعمل. فهمتي هذا؟ حتى دخول هذه المجموعه المسلحه الاخيره اللي طرابلس واللي يعتقدوا الناس ان بسببها لكنك انت تتحدث عن الميليشيات والميليشيات هذه موجوده في طرابلس يعني. تبع هذه ميليشيات عندها اطراف خارجيه راه تمشي فيها هي تحت امره المجلس الرئاسي الذي يعني يسميها تحت مسميات مختلفه، وزاره الداخليه وكذلك وزاره الدفاع. اذا كان يعني هم من تبع الرئاسه. وانت ديما تقول كيف تتكلم عن الرئاسه. نقول لك شيء هي تتبع الرئاسه. لو تستقر الاوضاع بمعنى ان احنا حتى النفط حيزيد انتاج النفط وتتعدل الامور. سمح لي، النفط ماشي في الاتجاه اللي هو صحيح الان. ابرزت المؤسسه الوطنيه النفط انها تحصلت على 13 مليار ونص حتى نهايه شهر يوليو، تتوقع ان تجتاز 23 مليار بالرغم من الاشتباكات. تحدثت حتى بعد عمليه الهجوم على المؤسسه الوطنيه للنفط وقالت ان الانتاج يسير سيرا طبيعيا وما خسرنا الا الارواح.
وهذا هذا جيد، وهذا ما يدل على ان النفط ماشي. المشكله طيب في ما رايكم إدارة ناخذ الأموال. بعض الاراء من المشتركين معنا في الصفحه ويتابعوننا الان على المباشر. يعني السيد اسماعيل حفيظه قال يعني لماذا لا تدخل قيمه الرسوم المفروضه الى الخزينه العامه بدلا من حساب يتصرف فيه المجلس الرئاسي؟ يعني هل يمكن ذلك؟ هل يمكن تطبيق ذلك؟ ايضا هذا مخالف القانون، مخالف ديوان المحاسبه، مخالف لتقرير ديوان المحاسبه. نعم. ما هو المخالف؟ هو قيمة الرسوم المفروضة للخزينة العامة، هذا هو. لا يجوز للحكومة أن تقوم بإنفاق أي مبلغ يجاوز ال 5 مليون إلا بعد أخذ موافقة ديوان المحاسبة. وضع هذا الحساب تحت تصرف المجلس الرئاسي مباشرة بدون الرجوع إلى ديوان المحاسبة يخالف القانون. لكن يمكن مثلا تكلم عليه السيد المهدي. نعم. هذا يعني أن نقفل على مصرف ليبي المركزي ونقفل على الأموال. نعم. وربما نموت جوعا يعني حقيقة. ديوان المحاسبة. لا، المسألة المحاسبة إذا أنت لا تريد رقابة ديوان المحاسبة لابد أن نعلم جيدا بأننا نعيش في حالة فوضى عارمة لا تطبق فيها حتى قوانين المرور. نزيدها فوضى. لا يطبق فيها. لا ليس نزيدها فوضى، ولكن أنت الآن تتحرك. يعني أنت الآن تتحدث عن مبالغ توضع عندما تشتعل النيران بدون رقابة للصرف. في مجلس الرئاسي اللي تحدث عليه السيد ربيع يتحدث عن أن المجلس الرئاسي بيعمل. المجلس الرئاسي في وسط المطالبات بترشيد الإنفاق وإخفاض الإنفاق، خاصة في وزارة الخارجية، استحدث سفارة في كونفوشيوس وفي موريشيوس، جزيرة يعني المجلس الرئاسي عنده سفارة في الفاتيكان اللي هي يعني لا تجاوز 2 كيلومتر داخل روما. إيه، لكن ما تنساش يعني هل هذا مجلس يريد أن يرشد الإنفاق؟ هذا مجلس تمام يعني ينطبق عليه شروط الحجر، دعوى الحجر تنطبق عليه من صفة وعته. تحدثت على السفارات تمت محاصرة لا والله وزارة الخارجية من قبل الثوار قبل المجلس الرئاسي، وتم فرض مئات الاشخاص غير المؤهلين موجودين اليوم يتقاضوا مرتباتهم. اذا هذه المشكله لا يمكن ان تنسبها لطرف معين، لابد ان تنسبها لان الاشكاليه قائمه من بعد 2011. طيب يعني فقط عشان اشوفوا بس ان طريقه نقاشنا هي تصل للناس. يعني في عندنا عبدو علي قال لنا كل ما نشوف طريقه تفكيرنا كليبيين وتركيزنا على المال والمناصب نتاكد ان نحن مش حتقوم لنا قائمه. يعني خلونا اكيد ان نحن ما نركزوش على القانون، ركزوا على المال وركزوا على الطمع. هو عموما باختلافنا الميليشيات هي شنو ابرزها يا استاذ ميس؟ ابرز الطمع على المال. تلقاه يتكلم بوه على الميليشيات وان الميليشيات خطر وان شيء وولده موجود في الميليشيات. نعم. طمع. هذه قضيه هي المهلكه. تو حتى الاستاذ محمد ربيع يتكلموا على المجلس هذا محمد ربيع يا الله من اللي مكون الميليشيات هذه؟ المجلس الرئاسي يصرف عليها ويشرح فيها، هو اللي مكون. الحقيقة القرار الوحيد الذي اتخذ داخل المجلس الرئاسي أعتقد أنه قرار صائب، هو قرار السيد موسى الكوني باستقالة من هذا المجلس. طيب عندنا يعني. أنت تو خذيت هذا التعليق يعني كان من السيد محمد بوبوشة معلق على الصفحة عندنا، وقال السيد محمد موسى الكوني أعلنها وبصراحة أن هذا المجلس فاشل وولد ميتا ولا يستطيع إلا الأحلام والأوهام للمواطن. كيف تعلق عليها؟ احنا ما نبوش نعلقوا على عمل المجلس الرئاسي الحقيقة لأنه مش موضوع. نحن نتكلموا في موضوع الإصلاحات، ونحن طبعا ما نهاجموش في المجلس الرئاسي، نحن نتكلم عن إمكانية تحقيق القرارات في ظل الانقسام السياسي الموجود وفي ظل المعاناة يعني اللي يعانيها المواطن. وهل هي تبي تزيد أو تنقص؟ يعني فقط تكون في نظرة كاملة. بالتأكيد ليس بسيط الموضوع. أكيد. مش من السهل بهذا الشكل ميليشيات موجودة تتحكم في طرابلس وتتحكم حتى في المجلس الرئاسي نفسه. نعم. يعني كان جماعه واحد من رؤوس الميليشيا كان يمشي للمكتب السراج ويقول اعطيني فلوس الان، اعطيني فلوس، نبي فلوس، يعطيه فلوس ما عنده ما يدير او يقتل. فهمتي؟ الان نقول لك مش عمليه مش سهله، مش ان يا اوكي احنا خلال الاسبوع القادم تكون الامور تمام والعائلات كلهم حياخذوا $1000 وحيصير فيه ايضا رفع علاوه العائله، توفر الخبزه وترجع الكهرباء وتتوفر الخبزه. مش بهذا السعر، لا. الطرف هذا اللي مش بهذا السهل تترك الطرف هذا اللي سكر في الكهرباء، مدعوم دولي انت لو ما رضوش مدعوم دولي خير تو خبزه
والطرف هذا اللي سقف علينا في لا كيف تو لو ما رضوش الدعم الدولي لا يعني لا ما أن ما فيش جهات ضبطية موجودة على أرض الواقع، يعني ما فيش لا جهات شرطية ولا قضائية تقدر أن أنت يعني إذا كان هو فعل الجهات هذه يعني كان ما حد يقدر يسكر علينا الكهرباء او يسرق اسلاك الكهرباء ويمشي بيعها مثلا في مكان من حضور المجلس الرئاسي والوضع زاد سوء. اطراف سيئه وتريد ان تنهب يا استاذ سيد محمد ربيع جاوبني بس جاوبني بالله عليك بالله عليك جاوبني. الان الاوضاع اسوأ مما من الوقت اللي جاء فيه المجلس الرئاسي ولا افضل؟ اسوأ. اذا هو المجلس الرئاسي يمشي بينا للاسوء مش للاحسن، هو لا يحسن هو يسوء. يعني احنا كل شهرين بنحو واحد بنجيب واحد. لا ما تنحي يعني شوف يا سيدي خليك عقلاني اسمح لي دقيقه بس خليك عقلاني. نفترض ان فيصل الراجل الان قال لكم اوكي خلاص انا قدمت استقالتي بروح البيت تنحل المشكله. مش قصه نعم صح ولا سيدي. اذا مش لكن ما نقولش احنا امام اجراءات فيها اصلاحات امام اجراءات اصلاحيه في اصلاحات لابد من اصلاح راس الدوله السياسه. اذا لم تكن هناك اصلاحات سياسيه يعني اذا كان اصلاحات سياسيه تم الاصلاح في عمليه ابعاد الحكومه ابعاد الحكومه اللي كانت يقودها السيد الغوير وابعاد المؤتمر. لماذا لم تبعد هذه المساله؟ عصام دعنا من ابعاد المؤتمر وكذلك ابعاد المجلس الرئاسي. حدثنا عن الاصلاحات الاقتصاديه، كيف يمكن تحقيق مثلا هذه الاصلاحات في نقاط برايك مثلا؟ هل يمكن تحقيق ذلك على ارض الواقع في مرحله القادمه؟ اي اصلاحات داخل الدوله اذا كان لم يستتب فيها الامن واذا لم يتم تحديد فيها تفعيل القضاء لا يتم تحقيق اي اصلاحات. هذا كله مزايده وكل قفز على القانون. والله خلاص تبدا تصير والسير طبيعي. استاذ عيسى معتني معك المداخله. لو نحن حققنا الامن مثل ما انت تطلب ويطلب كل الليبيين لن نحتاج في ذلك الوقت اصلاحات، لن نحتاج سوف نطبق القانون وسوف ناتي ولكن نحن نتحدث عن اصلاحات لان الدوله غير موجوده اصلا. الدوله غير موجوده نحتاج حتى لو حققت الامن حتحتاج الى اصلاحات لان التشريعات الليبيه هي معرقله اصلا للنشاط الاقتصادي الحر، هي تعرقل كل ما له علاقه بالقديمه. لم يحدث تطوير النشاط الاقتصادي الحر هو معرقل اصلا من قبل النظام السابق. هو احنا الان حتى ايرادات الدوله الطبيعيه خلينا احنا معاش نتكلم على الطموحات. احنا الان حتى ايرادات الطبيعيه اللي موجوده يعطيها لنا من ربي النفط مش قادرين نديرها. طيب يعني هذه الإشكالية. هل ليبيا تواجه مثلا نموذج العراق يعني بعد يعني في عام 2003 تحديدا بعد كل ما حدث من تضخم وكذلك عدم قدرتهم على السيطرة على موارد الدولة وبلد نفطي يعني هل سنواجه نفس القصة؟ يعني كانت هناك نداءات بإصلاحات اقتصادية وقرارات من قبل البرلمان الموجود ولربما تفاءل الشارع في ذلك الوقت هناك بأنه سوف تتم إصلاحات كبيرة ولكنها زادت من الوضع سوء وازدادت حتى المعارك في هذه المدن. أيضا هناك مثال للجزائر، لا أريد أن أستعرض مثلا الكثير من المدن النامية ولكن أو البلدان النامية، ولكن هل تعتقد بأنه من الممكن تنفيذ هذه الإصلاحات؟ لا اولا طبعا لا يمكن سحب حاله الفوضى في عجاله لاننا سننتقل الى لا يمكن سحب الحاله العراقيه على حال ليبيا لان السبب هنا في ليبيا هو الصراع على السلطه في هرم الدوله وصراع على المال، لكن في العراق حقيقه هناك صراع اخر كبير وهو صراع ديني يعني وبالتالي الاصلاح في ليبيا اسهل من العراق لأن العراق الإشكالية تتجاوز موضوع الاقتصاد تتجاوز موضوع السياسة إلى أنت تقول بأنه إن شاء الله سنتجاوز يعني هذه بإذن الله هذا طبعا إذا كان فيه عمل حقيقي. هل يمكن توزيع سيولة للمصارف في حالة الفوضى؟ وكذلك النقد الأجنبي يعني الآن المواطن يريد الذهاب للمصرف، إذا كان هو يستطيع سحب النقد الأجنبي كيف لا يستطيع سحب مرتبا؟ لن يسحب نقد أجنبي. هو سيقدم معاملات ورقية وتعطى له في بطاقة وهذه البطاقة يسحبها في الخارج. والشيء الغريب أن يمنع شيء من حملة البطاقات من الخروج بهذه البطاقات من المطارات الليبية يعني شيء غريب يعني لن تستطيع مثلا لن توزع إلى المصارف وإنما ستتم نفس الطريقة الأولى حتى لو وزعت سيولة على المصارف وتم توزيعها على الناس ستختفي هذه السيولة سريعا لأن لن يكون في مقابلها إيداعات. هناك إجراء تبع في فترة ما في فترة مجلس استقالي وهو مثلا
رجال الأعمال من شاء أن يحصل على اعتماد مسندي يودع قيمة الاعتماد وضعفها في حسابه، يودعها نقدا حتى تتوفر هذه السيولة في المصارف. هذا إجراء يعني بإمكان، صح، لكن علاقات رجال الأعمال مع المصارف ومع المؤسسات الدولة تمنع إصدار مثل هذا القرار. حتى الوضع الامني يمنع. يعني انت تقول الوضع الامني هو 2011 2012 2013 نفس الوضع الامني. طيب سوف نتوقف. انا اشك ان الدوله الليبيه تقدر توفرها، لان اعتقد اعتقاد يعني انتم تقولون بانه لابد من ضمانات امنيه وكذلك يعني فنيه للوصول الى تنفيذ هذه الاصلاحات. وصلنا لربما لنهايه النقاش حول هذه الاصلاحات الاقتصاديه. مشاهدينا الكرام، فاصل قصير ونعود للنقاش معكم من جديد في النبأ اليوم.